ها انت هنا كاين ربعه القطبان، هنا راه 8 الفخوده، الجناوح ضربتي تعيا. مسائل ديال الفطور باذن الله راه هما هادو. ترى النار معلم. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. الصراحة غبورات هذه شحال ما حطيت لكم شي فيديو في يوتيوب، كانوا اسباب ولا الصراحة ما غاديش نقولوا اسباب ولا غادي نقولوا اعذار، غير هما كل حاجة كتجي في وقتها الحمد لله. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم شنو هو اللي خلاني نغبر على يوتيوب وشنو هو اللي خلاني دابا نرجع ليه باذن الله. وبعد الفيديو غادي يكونوا فيه جوج ديال الحوايج، غادي يكون فيه غادي نقدم لكم داكشي اللي شريت باش ان شاء الله غادي نبدا نحط لكم فيديوهات في يوتيوب ولا نبدا نصور في فيديوهات في يوتيوب. وثاني حاجة هو الفطور، الفطور ان شاء الله غادي يكون في شي بلاصة في البرية، صراحة مازال ما عارفينش فين ولا باش. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، صراحة بزاف ديال الناس كيبقاو يسولوني انا علاش ما كتلوحش في يوتيوب، وكنت كنحشم نجاوبكم فهمتوني. صراحة كانت عندي الكاميرا ديالي ال GoPro Hero 12 في الاول هي اللي كنت كنصور بها، وكان عندي معها واحد الميكرو. الناس الا كنتو متبعين معايا الفيديوهات مزيان، واحد النهار كنت وقفت في واحد station وكانت الشتا كتصب، كانت الشتا كتصب وقلت لكم باللي راه ال matériel ديالي كامل كيبقى خارج، يعني داك الريسيفر اللي كيشد الميكرو كان كيبقى خارج وكتبقى تصب عليه الشتا، يعني مع الوقت غادي يخسر. داكشي علاش قلت لكم غادي ناخذ الكاميرا وغناخذ معها micro DJI اللي كيتكونيكتا بلوتوث، ماشي اللي كتبقى تشد داك الريسيفر وكتشد داك الخيط وكتخشي في ال GoPro وعاد كيبقى داكشي كامل خارج. يعني كون كانت غير ال GoPro بوحدها اللي كتبقى خارجه ماشي مشكل. والمشكل اللي درت انا هو ان الميكرو اللي كنت خديت ما فيهش بلوتوث، يعني GoPro فيه بلوتوث ولكن الميكرو ما فيهش بلوتوث. والمشكل ديال ال GoPro هو ان ال batterie ديالها ناقص، ما كتشدش في ال charge، وهذا هو السبب اللي خلاني نبدلها بال DJI Action 5 Pro. هذا الاخوان هاد الكاميرا هذه الصراحة نصحني بها الصديق سفيان والصديق انس حتى هو، تحياتي لكم من هذا المنبر. هاد الكاميرا هذه الصراحة ال batterie ديالها مزيان، يعني مقارنة مع الفيديوهات اللي كنشوف ديالها كيصوروهم وفي الوقيته اللي كيشارجيو، يعني كدير لهم واحد المدة ونصحوني بها فهمتوني. بالنسبة للكاميرا فراهي هذه هي DJI ال Action 5 Pro، كاميرا مازال جديدة غير هي محلولة، السيد جابها من كندا ولكن حلها باش ما تشدش في الديوانه. الكاميرا كيجيو معها الباتريات ديالها، الصراحة كيكونوا معها هنا 3 ديال الباتريات وعاد ال batterie اللي فيها لا كيكونوا معها جوج باتريات وعاد ال batterie فيها، يعني ال total كيكونوا 3، كيكونوا 3 مخشيين في هاد البلاصة هادي. هي لقيت batterie واحد ناقص فيها ولكن معاها batterie ها هو، ولكن ما حسبهاش لي بالثمن ديال الجديد فهمتوني. ضروري نقصي واحد شوية بطبيعة الحال. خديتها هي هاي كما كتشوفوا هنايا، كتطلع لك بلي ان ال batterie راه مشارجي، كتطلع لك بالخضر، هادي كتشارجي لك 3 الباتريات دقه واحدة فهمتوني. وهاد الباتريات راه ديالها original، وهاد ال batterie يقدر يوصل حتى 300 درهم 400 درهم ال batterie الواحد. المهم هنا فيها batterie والكاميرا حتى هي فيها batterie، خديت معاها هادي والكاميرا بطبيعة الحال، وكاين معاه هاد ال lens هذا. هاد ال lens هذا بحال قلتو كيرد لك ديك الرؤية wide، بحال دابا انا مشدود هنايا يقدر يشدني بحال هكا، كيقولوا ليها السمكة ولا ما عرفت، المهم شي حاجة بحال هكا. هذا ديالها حتى هو، هذا كتحيد هاد ال lens هذا اللي فيه هنايا وكتركب هذا، راه فيه filetage ديالو كتحلو بحال هكا. حنا نحلو دابا كاع، ها هو تحل، كتجيب هذا كتركبو هنايا، شوف كتولي الكاميرا على هذا الشكل هذا. ما علينا هادشي ماشي مهم، حنا غادي نخدمو غير بال standard. هي اصلا فيها les modes اللي بغيتي تخدم ال wide وال ultra wide. ها هي نشعلوها. هي هذه الكاميرا كما كتشوفوا اللهم بارك، كاميرا مازال نقيقيه تبارك الله، ما فيها لا مشكل ولا شي حاجة وكلشي خدام الحمد لله. دابا فيها carte mémoire، دابا راه جاهزة للتصوير، خاصنا غير نشوفوا الافكار والفيديوهات باذن الله. هذا مكان الكاميرا حيدناها، غادي يبقى خاصنا واحد الحاجة واللي هي المايك. صراحة المايك لقيته عند داك الدري اللي باع لي الكاميرا وحسبهم لي بجوج ثمن زوين. انا غادي نقول لكم الثمن بشحال خديتهم وقولوا لي نتوما واش الثمن زوين ولا لا. نقول لكم بعدا المايك عاد نقولوا الثمن، باش ما تقولوش هذا زرب عندنا في الثمن ومازال ما ورانا والو. الكاميرا راه جات مع واحد ال fixation ديالها اللي كتكون في ال guidon ديال الموتور. بالنسبة للمايك هو هذا، ها هو باقي جديد حتى هو، باقي ما عمره مستعمل. دابا هذا المايك هذا نحلوه بعدا. هذا المايك هذا علاش خديتوه الخوت؟ حيت فيه بلوتوث فهمتوني، يعني هذا كتقدر تخليه وسط ال casque ديال الموتور بلا ما دير ديك الريسيفر وداك العالم كامل. هذا المايك هذا بوحدو تقدر تخدم فيه البلوتوث. فهمتوني؟ ها هو المايك كيجينا هذا الشكل هذا، صراحة مايك مهيب وكبير، وحتى هاد فيه واحد القراصه هنايا مفيكسيه معاه. هذاك الميكرو اللي عندي، هذاك الميكرو اللي كنت خدام بيه قبل، كانت فيه غير ديك القراصه، كانت شي بحال هكا عياره كتلصق هنا، ولكن هذيك مريسكيه، فهمتوني؟ يعني بعض المرات تقدر تخشي ال casque ماشي شي خشية هي هذيك، تقدر تقلعو مع الوقت. هذه لا، هذه شاده في راسها، تقدر تقلع هاد العيار على المايك ويزق طايح لك، فهمتوني؟ لما كتقول هذا بعدا شاد، تقدر ديرو هنايا وتخدم به. ها هو دابا شاد، ما يطيح. شوفوا بعدا شنو كيجي معاه. كتجي معاه هادي هي اللي كتصفي البرد، كتكون فيه بحال واحد البونجه كتلصق فيه بحال ال fiche، جاية مع عندها ال fiche ديالها هنايا، كيخلي البرد يكون صافي، ما يبقاش تسمع داك التشاش. هادشي اللي بغى يخدم خدمة نقية وصافي. ها هي، شفتوها؟ هي هادي، يعني ماشي فيها غير كتجي وكتحطها، عندها ال fiche ديالها هو صافي. شوف ها هي طرطقاش صافي، كيولي مايك بحال هكا. دابا هذا باش تهضر به، هذا راه شي حاجة راه professionnel اخوت. وحتى الصوت، الناس اللي غادي يكونوا كيسمعوا غادي يسمعوا الصوت مقاد، ما غاديش يسمعوا ديك قوة التخرجيش. شوفوا شنو باقي عاوتاني اخر. هنايا كيكون الكابل ديالو، وهذا الكابل ديالو باش تقدر تشارجيه، وهذه la trousse ديالو اللي تقدر تجمع فيها ال matériel ديالك. المهم الناس اللي خدامين بهذا الميكرو هذا غادي يكونوا عارفين ال qualité ديالو وداكشي الاخر. هادشي اللي كاين اخوت. المهم دابا الحمد لله ال matériel راه شريناه، ما بقى لنا ان شاء الله غير نبداو التصوير. التشجيعات ديالكم بطبيعة الحال. يلا نمشيو دابا ان شاء الله نشوفوا شنو غنديروا في هذا الفطور هذا، ونتلاقاو مع الاصدقاء. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. مؤونة ثقيلة. فين ميت انا معاك؟ زين زين. ألف هدية. انا سير اخي. شو لك انوار؟ كاين الفطور اليوم؟ كاين الدعم وليد. سير على الله اخويا. زيد وفين دخلتي؟ كما كتشوفوا اليوم غاديين هاد الغابة هادي، ان شاء الله غادي نفطروا فيها وغادي نبارطاجيو معكم الفطور ديالنا ديال اليوم، فطور متواضع مع الشباب. راه معنا عبد العالي. وفين اخي عبد العالي؟ عبد العالي كي راه كاز المؤونة اخي. قلت لك عبد العالي. هاز المؤونة اخي عبد العالي. انت راه كاين ميت، اجي تشوف ايش. نبيل، وفين اخي نبيل؟ غبوباش هادي. بخير. هانيه. عليك. نبيل مول SH باقي حيه. باقي حي راهي. ناضي يا اخي. تحية لمروان. لا لا، ديال البلاصة ديالنا اخي عبد العالي، البلاصة بانت لي مزيانه. يلا زيد زيد زيد. الدراري دابا راه كيتذاكروا على البلاصة، راه يلاه كيوصلنا دابا تقريبا 5 قل ثلث، خاصني يلاه نوجدوا الفطور ديالنا. خاصك تفرفر مع حتى انا ما خديت كويس اخي عبد العالي، بحالو اخي. بحال هذا. بحالو. غنشوفو فينا. ها هو كاين اللور. صافي دابا حيد وليد حيد، جبتي علاش تجلس. كويس. اي بصحة والراحة. هاك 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 الريب. الريب خلي ديسي. سير الخزنة. نديو معانا. صافي. خو اخي. شوف اخوه صح. ليلى. باقي جديد. هذا الميني. هذا الصغير ديالو. ترى جديد. اي تبارك الله شدوك انت. ركبوا. جدودية. هو باقي جديد. جدودية راه باقي جديدة مع المرأة. اول غابه ناضيه هاد الغابة هادي. ثقيلة. ثقيلة معلم. جينا لهاد الغابة الخوش، عرفتي ثاقله هاد الغابة اللي جات ما بين بوزنيقه والصخيرات، السمية ديالها الواد الشراع. فين كاينين حنا؟ راه على الواد. على الواد. الواد راه هو هذا كاين من التحت، وجينا هنا. شوف سبحان الله الطبيعة، الله يشخذ راسك. زيانه الوقت اصاحبي. مزيانه الوقت، مزيان هذا قصير. لا لا ناضي اصاحبي. عاش من هذا نقلبوا لك على العيبات صافي. فطور هذا اليوم راه زربنا عليه اخي نبيل. يكون ناضي شي حاجة، الزربه ديما كتكون ناضي. زربنا عليه وتعطلنا. شكون اللي عطلكم؟ هو اللي عطلنا، كنت انا حداه ربع ساعة. اش كنت غندير انا ونبيل؟ كنت غنجي انا وياه. ولكن فيها خير. يلا جلس نبيل. جلس نبيل شنو؟ ناضي. معتبر. ها مليح يا الدراري تعطلنا. مريح الله الا مريح هاد الكرسي الخوت. خليته ب 110 درهم. هذا مفطح جديد. نمشيو دابا نشعلوا العافية. الميطرات ديالنا هما حطيناهم هنايا. ولا راه شوف الطبلاصه. شفتي طويبله؟ صافي ناض. حيا الخير مروان. انا على العويفيه داكشي طالع. ها شعلنا هي غنزربوا على الفطور. نيشان. ما شعلناش هي ما غاديش نزربوا على دابا العافية خصها تشعل هي الاولى. تشعل هي الاولى. وكي جاتك الطبيعة اخي مروان؟ يا سلام، بلايصه زوينة هذه اخويا. بلاصة زوينة اخي. شوف شوف سبحان الله كي كاين ما يتشاف هنا تبارك الله الخوت. والله الا هاد البلاصة هادي معتبره. شوف كي داير، شوف سبحان الله العظيم. طويل بلاد اخي عبد العالي، طويل بلا ضروري ولا طويل بلا بنتي ما تهزنا والو. شنو ما جاتش غتشوف. تهزنا زعما المؤونة. هز لك ما تاكل اوليدي، قال لك ما تهز والو. سير على الله. ان شاء الله هزه. دابا راه قادو هاد الشيء. ساهله بعدا في التركيب ديالها. ساهله وصغيره في الحجم دغيا تجمع. هذه معنا غاره هذه. واني بان لي راه شارجيتو اخي. عرفتي شحال هنايا؟ راه شي 400 درهم ديال الماكلة. اللهم بارك. ورا شكون؟ ها هو الطبسيل اللي بان لي صغير. لا راه اللي شويناه غناكلوه. ها انت. تبارك الله وتقديتو اخي عن طريقه هادشي هذا. عن طريقه. طريقه تهلا فينا. قلت لي دير لي داكشي اللي ما ينوش نطيفه بيناتنا. واحد لواحد. واحد لواحد. ها انت هنا كاين 4 القطبان، هنا راه 8 الفخوده الجناوح ضربتي تعيا. وهادو؟ هادوك انا نجبدو، هادو بونيس، ها هما طريقه راه ديما البونيس. عندك هادي عاوتاني تا عطانا بونيس صافي. هو الصوصيط oui مازال الكفتة. مازال اصاحبي. راه الثلاجات كلشي 1000 درهم. 1000 درهم هادشي. الطويل بلادي ما بقيهم ب 1000 درهم تبارك الله. ما يهزاش اش تقول لي؟ هزات الخير. ها ولكن خاصك تشوف الطياب واش غتهز الطياب ولا الخبز. الخبز الخبز فين هو الخبز؟ ها هو ها هو. جريت تما مساعد ما والو. دابا الدراري تقداو كلشي. انا الصراحة راه كنت في السوق عاد جيت عندهم. المهم عبد العالي والصديق نبيل هو اللي تكلفوا صافي. تلاقينا تجمعنا، كنا غنأجلوها كنا غنخليوها حتى الغدا، ولكن راك شاب اليوم ما غنزربوا على داكشي ديالنا دغيا ونقادوا المسائل ونفطروا هنايا في هاد البلاصة كما كتشوف راه تبارك الله زوينة. غادي تفريش عبد العالي غنفرشوا هنايا. انت اش بغيتو؟ انتم جايبين لكم كلشي انتم، انا ما بغيتوش. والله لا ما بغيتيش. كلشي كاين صافي. دابا نحطو هادشي هنا اللي غنحتاجوه نهزوه. ها انت الشباكيه. الشباكيه التميرات. دوك شوف كيفاش دايرة. دوك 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 دوك. اقسم بالله الا كنت غادي نمد يدي. وانه طريق تهلا فيكم اخي. لا شو راه حنا اصلا اش نمشيو لا طارق تهلا فينا اخي. المرة ديما مهلي فينا الصراحة. ديما صافي. عرفنا صايمين اصاحبي. هذا ديما كيعطيني البونيس. عطاني هذه اليوم وهادو. لا تبارك الله. باش نصايبهم واش بلا dinde ولا مع الدجاج. هذا باغي يتشواو تما. حتى راه كلشي. حتى كاشير. لا كاشير لا وقيلا كاشير غن هكاك شلاضه. شلاضه. شنو الماء ديالاش؟ جوج قراعي ما زدناش شي قرعه. ومن بعد راه ياك اتي قادينا. قادينا فاتحة صافي ولا بطل الواد. بطل الواد. لا الواد قريب هنا. بعيد اصاحبي. الطريق دابا هذه راه هي اللي كتهبط للواد. هذه هي الطريق ديال الواد على ما اظن. انا العويفيه بدات كتشعل. صافي اخي مروان دابا شاعله بانت ليا خليها. خليها تشعل هذه. صافي اللي بانت ليا زانده. هاد الفطور الاخوان والله الا غزربنا عليه ما عرفناش حتى كيفاش غادي يطلع. دابا الدراري كيشعلوا في العافية حيت هي المهمة في هادشي كامل، هي اللي غنطيبوا فيها ان شاء الله. هذاك الشيء اللي وراكم الصديق عبد العالي، ومن بعد غنجلسوا نقادوا الجليسه ديال على ما اظن راه غادي تكون هي هادي. جلسنا في الشانطي. واش بان لك انا نبيل في هاد الشيء؟ تبارك الله. غادي زبنا عليه. وراه توحشوك الناس اخي نبيل في السفرية. حنا رجعنا عاوتاني نديرو معاكم شي طريحه زوينة. سير على الله اخي. وخاص تضرب معنا الطراجه اخي نبيل هاد المرة. غنعاودو ان شاء الله شي طراجه. راه هو خاصك تاخذ موطور. خذ شي moteur vitesse. خاصك شي موطور. الدراري نصحونا الصديق نبيل دابا هو باغي يبيع ال SH ديالو وباغي ياخذ شي موطور. ما عرفتش واش ياخذ بحال ديال عبد العالي ديك السيم ولا ديك الهيمالايا. تعرفتيها؟ موطور مليح. ناري هذيك هي اللي خدامه لك. SH هي باغا دوزها نبيل. ما كاين شي واحد باغي يشري ندوزو. هو نبيل باغي يبيع ال SH تبارك الله مازال مقيق. اللهم بارك كما كتشوف. هادي راه 150 هادي راه smart ولكن contrôle فيها عادي ما كاينه. كاين هذيك الاخرى ال digital. هادي smart. هادي smart هادي موديل 2019 ديوانه 23. موديل 2019 ديوانه 23. اش بان لك في هادشي اخي عبد العالي؟ شي يا سلام. يا سلام. ترى بلاصة ما كيجي لها حد. calme يا صاحبي صافي. هبطتي لتحت؟ لا ما كاينش الواد. كاينه الشجرة. كاينه الشجرة. المهم كاين دابا دخلنا معاها شوية لداخل دابا. دخلنا لداخل، الواد غيبقى من لهيه. إيه، دابا كتسمع الصوت ديال l'autoroute. انت ماشي توت هذاك راه كيتكال هذا شاف. كيفاش هذا هو الزيتون البري واقيلا. الزيتون البري. لا، داك راه كياكلوها ساعة ماش كيقولوا. كيتكال. ما ضويت. دوك دوك. كيتكال هذا. دوك باغي تشيز ولا ما عرفت. شي صغير. بحال هكا شي عنده شي سميه بحال هكا. حط شوية تحرقص. الشعال ولا لا؟ اي ناضي. الحصايب اللي غنجلسوا عليهم. حطها ويقلب مع الطابله هاديك. قادنا التفريشه اخي نبيل، التفريشه ديال الزربه هي هادي. بلديه. هادي فين نديروها؟ ديرها في الجنب هاكا هاديك. مسائل ديال الفطور باذن الله راهم هما هادو. كاين الشباكيه، كاين التمر، كاين الخبز، راه باقي شي حوايج اخرين عاوتاني عند الدراري. نبدا بالكفته واقيلا هي الاولى. كفته ساهله. هي اللي فيها الخدمه. خوض هما اللي فيهم تمام. فيهم طياب. اه راه معطرين ناضيين يعني. هاديك. جوج بوي جوج حومه. عقلوا عليهم هادشي اللي قلت طارق، قلت لي دير ليا جوج جوج من الحاجة باش ما يدابزوش الدراري. هنا راه كاينين 8. هاديك. نزيدو معاهم شي لعيبة الصوصيط. والو والو، دينا معاهم. سيرهم سيرهم. جناوح جناوح حتى هما شي قصار. تبدا به هو الاول معلم. فين هي الجنيوحه؟ ما ديهمش دابا هادوك، خليهم مع شي طيبة اخرى. صافي. هاديك طويب لحد العافية. انا حداها يا مع نبيل. يا سيدي واش شوي اخويا. قريبه. عبد العالي رجعنا اخي عبد العالي. الساعة قال لك ماشي ولاو يسولوا على الساعة يلا 5:30. يلا لا 5. واه الحالة. ساعة. بقى ساعة. لا، بقى ساعة. وكي راه خدمنا. شعلنا العافية ووجدنا كلشي. انا نتمدد شي شوية. والله الا نتمدد لي شي شوية ان شاء الله إن شاء الله. فين غادي تمدد؟ تمدد في ديك الربيعه راه. سير يلا تشكا اخي مروان. سالت المهمة ديالك. المهمة ديالي سالات. أو. صعيبة حيدتو ليكم هذا راه تحيدوه من الميتو. نبيل بان لي المهمة ديالك اخي نبيل. اليوم. شوف لعبتو يهز. ضيف ضيف. خسر يتكلم لعبتو وياه. صافي تخممش كمل. انوار تعرف كتعرف طيبت الصوص. سير سير غنحرقو. رانا نديروها الماء يطيب البراد بعدا. نوضتي يا صاحبي. لا لا، فكرني فكرني في اش يا صاحبي انا نبقى انا ما البراد راه يهز الماء يطلق. الحجرة من حداك. اسكت بلاتي. هاديك. علاش يهز وقع. طيب يلا. ترى النار معلم. شاريك الشارع. في البلاصة كيطيب داكشي. واخا يبان لك راه خصك تطيبهم كاع. دابا هو مازال ما طابش، المهم تحمر من الفوق. خباك هاد الكفتة ديالاش؟ ديال الجمل. الجمل عرفتي شنو سميتو بالفرنسي؟ شنو سميتو؟ camel. سميتو camel. شكرا. تحياتي. يلا دوي معاه يلا. جاوب. يلا جاوب. الفرنسية. يلا جاوب. الفرنسية le chameau ولا ما عرفت chameau. لا لا. شنو هو؟ le chameau. المهم هذاك. ناقص ما تخشوش فيا. نار وصايم. ما تخشوش فيا. ناقة ناقة. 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 ناقة بالصحراويه هذه. شي بنادم ولا شي اقول لي. ما تيسير ماك. دابا خصنا نضربوا عليهم دابا معلم. شحال من واحد داير؟ ربعه. ها انتم كاين هادشي راه هادو. ياكلوها صاحبي شي سبعة ولا سته. فيه الخير تبارك فهمتي، انا الله. راه جبت قلت هو يتقدى. صافي وفيتي. قلت الناس راه ضالين جيعانين. فعلا الدعم. ما بغيناش نتحاكم مع بعضياتنا. يا بسم الله. كفويشه ولا ولا نديرو هذا. دير هذوك القطمان. صعيب عندك تكيس عليها. حيد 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 حيد. ولكن ما كاينش الطقوس ديال الفطور اصاحبي، الشباكيه كرواسه ولا دابا حنا دابا متنوعين على انت اصاحبي. انا شباكيه اصاحبي. كلشي كاين. انت راه كلشي جنيه اصاحبي، اش بغيتي اصاحبي؟ خاص كرواسه. قول لي هادشي كامل بغيتي كرواسه. لا حنا زيت عندنا العجينة. حنا خاصنا شي حاجة ميدمره توقف صافي معانا. انتم كما كتشوفوا هنا راه كاينين القطبان، هنا الجناح، هنا الفخاد. غا هو الصوص الطباصل الساوة. والو يا. درنا هذوك الميكات ديالهم، ولكن تما خدامين. معول على الخلا نتوما. صافي دابا كلشي دايز، كلشي دايز. شوف دابا عاد كون. هذاك الشيء اللي والو قلت لك شنو خاف. انا كله البليصه ديالو. هاد الكيسان ما عرفتش غنخوف فيهم. هذاك اخو من اتاي هو المساند الرسمي. صافي هذا هو ولكن الفطير ديالنا. الاجواء يا سلام اخي. جبت داك الرايب ياك؟ جبد لي الرايب. انا هذا غنديروه dessert. هذيك عبد الله كيفرق التمر، كل واحد طلع ثلاثة ياك. بقى واحد ناقص، نزيدو بجباكيه. زيدو شباكيه صافي هي هذيك. ما يبقاش فيه الحال. ولكن هادشي بان لي باقي بارد ولا شاد سخونيه. لا رشاد سخونيه. لا هو هذاك صافي. بغيتي يتحرقوا حنايا. باقا شوية اخرى. ها هي العافية اللي دابتها بينا. لا هي هذيك جابتها لاصقه. البيبي تا هو طاب. الكيكه كما كتشوفوا تميرات فطير هو هذا. اللهم بارك. شوفوا لي الغويبه صاقله. واش بالك في هادشي اخي نبيل؟ الله يبارك اخي. ها الله يبارك ساعة يا سلام. دابا راه ودن يا بسم الله. هبط الصيام بالتميره هادي بسم الله. تما ما فيهاش عظم. ويلي خاوية. شو قداش؟ بسم الله. دابا ندخل للعمر انا. واه مسوس قال مروان. ياك. كفتي نشوفوها واش مسوسه ولا لا. بسم الله. اش بالك مروان؟ السوسه. لا. دوق انت شد دوق هادي. دوق هذاك راه ريجيم اصاحبي الصوصيط اللي كليتي. بسم الله. هادي مليحة. زين. كيف شكون وليتو بحال السبوعه. الدراري هادشي راه ما يطولش معنا. بسم الله. الدراري كاع ما درتوه التواش. ماشي وحيده معاك. شوف اللي بغيتي. اللي بغيتي. الدراري دابا راه كيجمعوا في المسائل. صافي فطرنا. ها هو داك الزبل اللي خلينا حاشاكم غادي نجمعوه. وهاد الشيء هذا غشاط صافي والبلاصه هي غادي نجمعوها. ندورو دابا نجمعو كاع هاد الزبل هذا اللي خلينا هنايا. هادشي كامل نجمعوه باش نخليو البلاصة نقية. هاد العافية وقيلا لا ما نخليوش العافية. العافية اصلا طفاش. غنجمعو هادشي في شي ميكا وغنديوه باش نخليو البلاصة نقية. هذا تما يتحيدوه.